عرفت البنزين ترتبه لايه؟ طب ازاي تبدا؟ ازاي تبدا؟ انا مش عارف ازاي تبدا ازاي؟ احسن 60 يدخلوا بكره 75 يدخلوا بكره يدخلوا بعد بكره وبعد بعد بكره الراوند الاولى وبعد بعد الراوند الثاني مش عارف ازاي حاجه مش عارف ازاي انت عايز تعدوا تعدوا في الفيديو ده هيحسبوا بقى اكيد هيدي اخر راوند هي اللي جدك اخر راوند الخمسه راوند الخمسه بس عمرنا ما عملناها كده دايما بتتمس جنب المايه.